والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا فيه من المرحومين ومن المغفور لهم، واكتبنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين، وشهر نصر وتمكين للمستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا